هلو بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بألف خير. اليوم بنات رجعت لكم بفيديو جديد، فقبل ما تبدون سحقت، قبل ما تبدون بالفيديو حط لايك واشتراك وتفعيل جرس التنبيهات، وخلينا نبدي بالفيديو. بسم الله. طبعا بنات هنا سوينا دولمة وصورت لكم الحشوة والتمن هماتين، وهنا نسوي ورق عنب، وهنا عندنا باذنجان وسلق ولهانة وورق العنب وفلفل وهيك اشياء، وهاي الحشوة. وهنا بنات التخم يتوسخ بسرعة، فحطينا هذه تكون مثل التلبيسة، هيك شي تنحط يعني بالهنا بس مو كامل التخم، وكل شكلها طلع حلو، وهماتي لونها بيج يعني ويا لون التخم. وهنا بنات اشترينا مواعين، صورت لكم اكيد. هاي بنات الوحدة بربع، وهذني الصغار هماتي يعني الوحدة بربع، يعني كلهم بألف. اشترينا 4 كلش حلوات بنات. طبعا واحنا ماشيين لقيناهن. وهذه السود الكبيرة مال هاي طبعا تصير للصوصات وكذا، كلش حلوة بنات، خصوصا جاينا رمضان. والكبيرة بنات سعرها الوحدة على 500، جبنا هماتين 4 اعتقد. هذني كلش حلوات بنات، يكونن صغار، مثلا يفيد للريوقات، هيجي تحطون بيهن زعتر او كذا او عسل. وهاي بنات يكون شكلها كلش حلوة، لونها اسود، طبعا هذا مو ابيض، هذا هيجي بيجي بي، فهذا يكون شكلها. وهنا بنات عندنا هذه مال ثلاجة تنحط على اليدة مال الباب. وهنا بنات هذه التلبيسة مالت التخم، طبعا تكون هيجي هي مثل الرول وانتو تقصونه، يعني تكون قطعة كاملة وانتو تقصوهن. وهنا بنات عندنا هذني مفارش للكاونتر وهيجي شي. الوحدة بنات الرول الواحد ب2000. طبعا طلبنا هالكمية لأنه للمطبخ نريد نحطهن، مثل ما تعرفون يوقع بهارات وكذا، فهاي كحماية حتى قبل تنظفونه، بدال ما تنظفونه وكذا، والبهارات صعب انه تطلع لأنه هيك يكون فتافيت صغيرة، فهذا أحسن تقدرون تشيلونه وتغسلونه، يعني همتين ينطي شكل الكاونتر. وعزلنا الكاونتر بطريقنا بنات لأنه كان شوية مهوس. طبعا هيك الشكل يكون. وهنا حطينا هذني الكوشات الجديدة اللي يصير لونهن أبيض وأسود والثانية سودة، هذا يكون شكلهن بنات. طبعا هذني جديدات. وهماتين يعني غيرنا شوية بالصالة، حطينا ساعة هنا بالحايط، فهسه تشوفون شكلها. طبعا احنا كنا حاطين وحدة بالاستقبال او بالبراني وشلناها لانه صبغنا، وهنا جبنا وحدة ثانية عندنا قديمة، مو قديمة انه ما مشتريها وما حاطيها، فقلنا ليش ما نحطها، وفعلا حطيناها وطلع شكلها كلش حلو. يعني كان الحايط فارغ، فهيك يعني كلش حلوة صارت. هذا يكون شكلها، وهذا يكون شكلها عن قرب بنات. وبس بنات لين نكون وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبكم الفيديو حطوا لايك واشتركوا. مع السلامة، أحبكم هواي.